رحبوا معنا بالأميرة لطيفة أم حزون والدة الملك محمد السادس والأمير راشيد والأميرات حسنة وأسماء ومريم. تزادت سنة 1945 وغتزوج بالملك الراحل حسن الثاني سنة 1961. الاسم الحقيقي ديالها هو لطيفة حمو، وغادي يتم تغيير الاسم لأم الملك تجنبا للخلط مع اسم الزوجة الأولى للملك الراحل فاطمة أمهروق، وهي بنت أحد كبار شيوخ بمنطقة زايان، وكتجمعها علاقة خاصة بالملك محمد السادس، وكتنقل ما بين مراكش وباريس. هي شخصية كتومة، وبالرغم أنها زوجة ملك ووالدة وريث العرش، إلا أنها لم تحظى باللقب الملكي مقارنة بزوجة شقيق الملك الأمير عبد الله.